السلام عليكم ورحمة الله. وصفة اليوم معمول العيد بطريقة مميزة، هش وطري ويذوب بالفم. وصفة اليوم بحسب طلب كثير من المتابعين لإيجاد حلول لمشاكل المعمول، منها تشقق المعمول، اختفاء رسمة المعمول، وقساوة المعمول، وفصل الزبدة عن العجينة، وغيرها من المشاكل يلي بنحلها إن شاء الله في هذا الفيديو. طبعا الطريقة دي سبق ونزلتها وجربوها الكثير ونالت جدا على إعجابهم، ونزلت في المنتدى كثير من التطبيقات، لكن اليوم بشرحها بشكل أدق بمقادير دقيقة بالأكواب والملاعق المعيارية، وكمان بكتب الطريقة بالجرام في صندوق الوصف. ولعمل المعمول تابعوا خطوات العمل. أولا بنبدأ بتجهيز عجينة التمر. معي هنا كيلو من عجينة التمر. بحط على عجينة التمر نصف ملعقة صغيرة هيل ونصف ملعقة صغيرة شمر. ممكن تسووا أي نكهة تحبوها حسب رغبتكم. بحطهم على العجينة، وبحط كمان ربع كوب زيت نباتي أو 2 ملاعق كبيرة زبدة حسب رغبتكم. بنعجن عجينة التمر تمام. مهم جدا تنعجن عجينة التمر تمام عشان طراوة التمر بعد ما يستوي المعمول، يعني لما يبرد المعمول يصير التمر رطب، لأن عجينة التمر إذا ما عجناها تمام بيصير التمر قاسي بعد ما يبرد المعمول. طبعا ممكن نسوي عجينة التمر بالبيت، سهلة جدا. بنحط كيلو من التمر الرطب في قدر على النار هادئة جدا عشان ما ينحرق التمر. بنحط الزيت والبهارات يلي تفضلوها، وبنقلب لمدة 3 دقائق حتى يذوب التمر بالكامل وتصير عجينة تمر متجانسة. وبعد كده بنحط عجينة التمر في وعاء وبنعجنها تمام لمدة 5 دقائق عشان يصير التمر طري وما يقسى التمر في المعمول بعد ما يبرد المعمول ويتخزن. وكمان لا تخلوا عجينة التمر قاسية عشان ما يتشقق المعمول أثناء الاستواء، لأن عجينة المعمول طرية، وإذا كان التمر قاسي بيتشقق المعمول. لذلك مهم جدا نخلي عجينة التمر طرية حتى تتمدد عجينة التمر براحتها أثناء استواء المعمول وما يحصل للمعمول أي تشقق. بنقسم عجينة التمر إلى كرات متساوية حسب حجم حبات المعمول. وبعدين بننتقل لعمل عجينة المعمول. بنحتاج قالبين زبدة بدرجة حرارة المطبخ، وزن كل قالب 200 جرام، ما يعادل 2 أكواب معيارية ممسوحين. إذا تحبوا تكون جودة المعمول جدا فاخرة اهتموا بجودة الزبدة. طبعا الزبدة المستخدمة زبدة لورباك، فيها نكهة والطعم مميز وما تحتاج أي منكهات. ممكن تستخدموا أي نوع زبدة حسب رغبتكم. بنحط الزبدة في وعاء وبنحط على الزبدة كوب سكر مطحون ناعم. مهم جدا يكون السكر مطحون ناعم حتى تحصلوا على معمول طري وناعم. وكمان بنمرر السكر في مصفاة عشان نتأكد من نعومة السكر تماما. وبعدين بنحط رشة ملح عشان بنعزز النكهات في المعمول. إذا كانت الزبدة فيها ملح ما يحتاج نضيف ملح. وبعدين بنخلط الزبدة مع السكر حتى ما يتطاير وقت نخلط السكر مع الزبدة بالخلاط الكهربائي. وبعد ما دمجنا السكر مع الزبدة بنخلط بالخلاط الكهربائي لمدة 3 دقائق حتى يصير لون الزبدة أبيض. وبعد ما صار لون الزبدة أبيض بنمسح جوانب الوعاء، وبعدين بنحط المكونات التالية: 2 حبات بيض كبيرة أو 3 حبات بيض صغيرة بدرجة حرارة المطبخ. مهم جدا تكون المكونات بدرجة حرارة المطبخ. ونصف كوب زيت وكوب حليب بودرة و6 حبات جبن مثلث. الجبن المثلث مكون اختياري لكنه بيضيف طعم جدا لذيذ للمعمول. وبعدين بنخلط المكونات لمدة 5 دقائق حتى تصير كريمية. مهم جدا يصير الخليط كريمي وناعم حتى تحصلوا على معمول ناجح.
وبعد مرور 5 دقائق من الخلط مثل ما تلاحظوا صار اللون أبيض وكريمي وما في أي تكتلات من أي مكون. نمسح جوانب الوعاء وبعدين بنضيف الدقيق. كمية الدقيق الثابتة في المقدار هي 6 أكواب. الكوب السابع بنضيفه بالتدريج. ممكن نضيف من الكوب السابع ربع كوب أو نصف كوب أو كوب إلا ربع حسب قوام الدقيق، لأن الدقيق أنواع. هنا ضفت بداية 6 أكواب والكوب السابع بنضيفه بالتدريج. مهم جدا ينضاف الدقيق بالتدريج، لأنه لو زاد الدقيق بيصير المعمول قاسي وبيتشقق، وإذا قل الدقيق بينتفخ المعمول بالفرن وبتخرب رسمة المعمول. وكمان العجينة أثناء التشكيل بتلصق في القالب، لذلك يضاف الكوب السابع بالتدريج حتى تلتم العجينة وتصير طرية وسهلة التشكيل. بعد ما أضفنا كمية الدقيق بنضيف 2 ملاعق كبيرة نشا. النشا بيعطي قرمشة شوية للمعمول. إذا تحبوا المعمول طري بزيادة لا تضيفوا النشا. وبعدين بنضيف نصف ملعقة صغيرة بيكنج باودر. إضافة البيكنج باودر مهمة جدا، لأن إضافة البيكنج باودر بيعطي للمعمول طراوة، وكمان بيرتفع المعمول شوية وبيصير شكله حلو ومرتب وغير مكتوم. وبعد ما أضفنا الدقيق والنشا والبيكنج باودر بنخلط المكونات حتى يلتم الدقيق. وبعدين ضفت من الكوب السابع حوالي نصف كوب. مع لم العجينة لم باليد بدون عجن. ركزوا على كيفية لم العجينة، مجرد ما يختفي الدقيق نوقف عجن. قوام العجينة طرية وسهلة التشكيل. طبعا إذا ضغطنا بالعجن زيادة بتفصل الزبدة عن العجينة وبيخرب المعمول، والنتيجة بتكون معمول قاسي ومشقق ومش مرتب. مثل ما لاحظتم ما أضفت فانيلا للمعمول، لأن زبدة لورباك فيها نكهة وطعم حلو وما تحتاج إضافة فانيلا. إذا تحبوا تضيفوا فانيلا ممكن تضيفوا. وبعد ما خلصنا لم العجينة بنغطيها ترتاح مدة ربع ساعة قبل التشكيل. وهنا بوريكم القوالب يلي استخدمها في التشكيل. طبعا القوالب الموضحة أخذتها من ممكن تطلبوها من أي تاجرة. توفر أشياء من شي. أنا بحط لكم رقم التاجرة يلي أخذت منها في صندوق الوصف. طريقة تركيب الأشكال في القالب كما هو موضح. وبعدين بننتقل لمرحلة التشكيل. بناخذ قطعة من العجين وبنفردها باليد كما هو موضح، وبنحط كرة من كرات التمر وبنلم العجينة وبنشكلها شكل كرة، وبعدين بنحط الكرة في الصينية وبنفس التشكيل حتى نخلص كل كمية العجينة. العجينة عملت معي 85 حبة معمول. وزن كل حبة معمول من 45 جرام إلى 50 جرام. وبعد ما خلصنا تشكيل الكرات بالكامل بننتقل للتشكيل بقالب المعمول. أنا شكلت بعدة أشكال وشكلهم كلهم حلو ومرتب، والتشكيل حسب رغبتكم. بنحط قالب التشكيل على الكرة وبنضغط ضغطة طويلة عشان يبرز شكل المعمول، وأثناء الاستواء ما تضيع رسمة المعمول. وبنفس طريقة التشكيل حتى نخلص جميع الكرات.
وبعد ما خلصنا تشكيل المعمول بنحط الصينية في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 250 مئوية في الرف الثاني من الفرن. بنخلي المعمول من تحت مدة 5 دقائق، وبعدين بنطفي تحت وبنشغل النار من فوق، وبنرفع الصينية للرف الثالث، وبنخلي المعمول يستوي من فوق لمدة من 5 إلى 10 دقائق حسب اللون يلي تفضلوه. ملاحظات مهمة لنجاح المعمول: طبعا لما نحط المعمول في الفرن ما نحط المعمول في فرن بارد نهائيا. مهم جدا نسخن الفرن تمام، وبعدين نحط صينية المعمول، وما نخلي المعمول فترة طويلة يستوي في الفرن أول ما ياخد تحميرة، وكمان ما نفتح باب الفرن أثناء استواء المعمول في ال5 دقائق الأولى عشان تتوزع الحرارة بالتساوي في الفرن ونحصل على معمول حجمه متساوي ومرتب. وده شكل المعمول بعد ما خرجناه من الفرن. ما شاء الله الشكل جدا رائع، والقوام هش وطري ويذوب بالفم، وكمان الرسمة ثابتة وبارزة. جربوه، متأكدة بتعجبكم الطريقة. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. شكرا للمتابعة. في أمان الله.